السلام عليكم. نحن نسمع بعبدة الأبقار، عبدة النار، عبدة الشياطين، لكن هل سمعتم يوما بعبدة الميكروبات؟ هل سمعتم بأناس وصلوا إلى حد تأليه الميكروبات بنسبة صفات الإرادة والاختيار والعلم والخالقية لها؟ تعالوا نرى كيف يوصل العلم الزائف أتباعه إلى هذه المرحلة من الجاهلية. هذه الحلقة من أهم حلقات رحلة اليقين، مليئة بالمفاجآت، فتابعوا معنا. كنا في الحلقة الماضية قد رأينا كيف سقطت 3 حصون لنظرية التطور على أيدي أتباعها أنفسهم. كائنات انتقالية لا حصر لها، البطء والتدرجية، وبقي حصنان: الانتخاب الطبيعي الأعمى والتغيرات العشوائية. تعالوا نضيق الخناق. الانتخاب الطبيعي الأعمى. نسألكم يا أتباع نظرية التطور، الكائنات المشيمية والجرابية، هل هناك علاقة بينها حسب شجراتكم التطورية؟ قالوا لا، بل انفصلت أصولها عن بعضها قبل 160 مليون سنة. ما بالها إذن متشابهة جدا في الشكل مع اختلافها الكبير في التشفير الوراثي وأجهزتها الحيوية؟ هل هذا عمل العماية والعشوائية أم خالق جعلها آية على قدرته؟ قالوا أبدا أبدا، بل هذه ظاهرة اسمها Convergent Evolution، التطور المتقارب، يعني تغيرات صدفية غير مقصودة، لكن تشابهت بيئتها فعمل الانتخاب الطبيعي عليها بنفس الشكل وأعطت نتائج متقاربة في كائنين لا علاقة بينهما. تشابهت بيئاتها فعمل الانتخاب الطبيعي بنفس الشكل. طيب الخفاش والحيتان، هل تشبه بعضها؟ طبعا لا، فصغار الخفافيش تزن جراما واحدا، بينما السبيرم ويل من الحيتان يزن 50 طنا. السؤال الأهم: هل ظروفها البيئية متشابهة؟ طبعا لا، فالخفاش يعيش في البر والحيتان في البحر، ظروف طبيعية مختلفة تماما. إذن يفترض أن يعمل انتخابكم الطبيعي الأعمى على الخفاش والحوت بشكل مختلف تماما. فما بالنا إذن نرى أنظمة مشتركة بينها؟ ما بالنا نرى لكل من الخفاش والحيتان جهاز إيكولوكيشن، سونار متشابها جدا بينهما، جهازا يطلق الأمواج الصوتية ويستلمها ليحدد اتجاه فريسته. لماذا لم يظهر هذا الجهاز في الكائنات الثديية الأخرى الأقرب إلى الخفاش حسب شجراتكم، والأقرب إلى الخفاش من حيث العيش في البر وبالتالي تأثير انتخابكم الطبيعي؟ ألا يدل ذلك على خالق عليم أعطى كل شيء خلقه ثم هدى فأعطى هذين الكائنين هذا الجهاز الذي يحتاجانه؟ قالوا لا، بل هذا نوع آخر من الكونفيرجنت ايفولوشن يعمل حتى مع اختلاف ظروف الانتخاب الطبيعي. هكذا إذن. طيب ماذا عن أسماك القشريات؟ سيكلت فيشز ذات الظاهرة التي أذهلتكم، أسماك في بحيرات مختلفة ومع ذلك هناك تشابهات كبيرة بينها. أنتم تقولون أن هذه الأسماك في البحيرات المختلفة أصولها واحدة، لكن انفصلت إلى بحيرات. إذا كان الأصل واحدا، فكيف نرى أن هذا الأصل تنوع في إحدى البحيرات إلى أشكال كثيرة، وفي بحيرة أخرى إلى أشكال كثيرة ومشابهة جدا للأولى؟ نحن هنا لا نتكلم عن مثل ما حصل بين المشيميات والجرابيات، سنجاب مشيمي يشبه سنجابا جرابيا مثلا. نحن نتكلم عن سمكة واحدة تنوعت إلى أشكال كثيرة حسب كلامكم في بحيرة، وسمكة مثلها تنوعت إلى أشكال كثيرة مشابهة في بحيرة أخرى. إن أقنعتم أحدا أن العشوائية والعماية أنتجا كائنين متشابهين، فمن ستقنعون أنهما ينتجان من كائن واحد مجموعتين شبه متطابقتين من الكائنات؟ قالوا سنسمي هذه الظاهرة Parallel Evolution، التطور المتوازي. يا جماعة، نحن لا نسألكم ماذا أعطيتم خرافتكم من اسم جديد، نحن نسألكم عن تفسير يقتنع به العاقل. لكن هذه طريقتهم. حقائق الكون كلها تهدم نظريتك؟ لا بأس، أعطي لكل منها اسما لتشعر السامع أنك على وعي بهذه الحقائق، ومع ذلك لا تجد فيها أي تهديد لنظريتك، بل قد وجدت تفسيرا علميا وعدلت في النظرية لتستوعب هذه الحقيقة. وهم واعون بهذا تماما.
يشرحون لك الحقائق الهادمة لخرافتهم شرحا مفصلا، وذلك كله تحت عنوان Evolution من النوع الفلاني. فتصلك الرسالة النفسية أنه لو كان في هذه الحقيقة أي تهديد لنظريتهم للاحظوا ذلك، بينما واقع الأمر أنهم غطوا على التعارض الصارخ بالتلاعب بالأسماء. شفت سيارة جارنا البيضة؟ السوداء قصدك؟ شفتها. لا سيارته البيضة. لا السوداء، وعرفتها السوداء. هيا بيضة. زمان هذا اسمه أسود مبيض. بإمكانك تشيل من كل الأسماء الكوميدية للنظرية كلمة evolution وتضع محلها اللا ممكن، اللا ممكن المتوازي، اللا ممكن المتقارب، اللا ممكن الكمي، اللا ممكن المتقطع، وهكذا. ستجد من يقول هذه ميزة في نظرية التطور، أن تكون قابلة للتشكل بما يستوعب المكتشفات الحديثة. فرق كبير إخواني بين أن تكون لديك نظرية قائمة على شيء على أركان سليمة عقلا وحسا وتجربة، ثم تأتي مشاهدة تعارض شيئا من تفاصيلها فتعدل هذه التفاصيل بما يستوعب المشاهدات. وفي المقابل أن تكون النظرية عبارة عن تخاريف ولا تقوم على شيء، وتأتي المشاهدات كلها بما يهدم أركانها ويفرغها من محتواها، وأنت مع ذلك تصر على هذه النظرية بتعديل الأسماء واقتراح مزيد من الافتراضات التي ليس عليها برهان تماما، كما فعل صاحبنا بنظريته عن مؤامرة أبناء حارته. نعود فنسأل أتباع النظرية، نريد تفسيرا علميا كفى أسماء. هل ظاهرة الأسماك القشرية هذه مثلا نتجت من العشوائية والانتخاب الأعمى؟ يجيبونك في هذه الورقة من نيتشر قائلين: تفسير هذه الظاهرة بالتطور المتقارب يحتاج مصادفة غير اعتيادية extraordinary coincidence. وأنا بصراحة أكاد أضحك من هذه العبارة. كل ما سبق لم يتطلب عندهم صدفة غير اعتيادية، لكن هذه الظاهرة بالذات تتطلب صدفة غير اعتيادية. عندما كنا نقول لهم الكائنات الحية نظام كامل متكامل، منها مفترس ومنها مفترس، ومن الطيور ما يتغذى على الأزهار ويرد لها الجميل بنقل حبوب لقاحها لتتكاثر، والأزهار الطويلة لها نحلات طويلة الفم لتنقل رحيقها، والتينة تتفتح لينقل نوع من الحشرات بذورها لزهور التين لغايات التلقيح، ويستفيد هو هذا النوع من الحشرات بوضع بيوضه في هذه الحبات المتفتحة، ولكل نوع من التين نوع حشراته الخاص. والكائنات البحرية الصغيرة تنظف خياشيم الأسماك الكبيرة وأسنانها بتناول ما فيها من الطفيليات وبقايا الطعام فيستفيد الطرفان. وفي أمعاء الإنسان الواحد تريليونات البكتيريا المتنوعة التي يستفيد منها وغيرها مما لا يحصى من العلاقات التكاملية. كل هذا نتيجة مصادفات اعتيادية؟ فيقولون نعم، وسنسمي الذي حصل co-evolution، التطور المتزامن. دعونا من أسمائكم، سؤالنا واضح: هل العشوائية والعماية أنتجا كل هذه الكائنات ذكورا وإناثا ثم أنتجا هذا التكامل بينها في هذا النظام الدقيق المحكم المتناسق؟ قالوا نعم، بالصدفة. العالم الذي يحترم نفسه إخواني يتبع الدليل حيث قاده، بينما أتباع الخرافة يريدون أن يجروا عربة الخرافة بعكس سير أحصنة الأدلة. على كل، اعترفوا أخيرا مع ظاهرة الأسماك القشرية أن هناك شيئا يحتاج مصادفة غير اعتيادية. طيب وبالتالي؟ قالوا وبالتالي يبدو أن الانتخاب الطبيعي موجه عبر مسارات محددة guided along specific routes. وكما في أوراق علمية أخرى تقول ما خلاصته: صحيح أن الانتخاب الطبيعي ليس له غايات محددة يعني أعمى، لكن يبدو أن التطور يسير ضمن محددات مسار معينة certain trajectories، وعبارات بل عناوين أخرى مثل محددات الانتخاب، بل ويصفون هذه المحددات بأنها مطلقة أو حازمة. محددات محددات محددات. إذن أنتم تقولون أن الانتخاب الأعمى هناك من يقوده، فما عاد بفضل هذه القيادة والتوجيه والمحددات ما عاد أعمى، وسقط بذلك حصنهم الثاني، حصن الانتخاب الطبيعي الأعمى. هل أقروا إذن بسقوط الخرافة؟ بل
لاذوا بحصنهم الأخير وقالوا التغيرات عشوائية وإن كان الانتخاب له محددات. وسنعدل النظرية إلى إيفو ديفو. تعالوا نضيق عليهم الخناق، فقد وصلنا الحصن الأول والأخير، حصن التغيرات العشوائية. هل التغيرات كالطفرات مثلا هل هي عشوائية؟ من المهم هنا إخواني أن نفهم المقصود بالسؤال، فله شقان. أولا، هل يمكن أن تكون الكائنات قد تكونت من خلال طفرات عشوائية؟ ثانيا، التغيرات التي تحصل حقا في المادة الوراثية لكائن ما فتساعده على التأقلم مع بيئة أو ظروف جديدة كمقاومة البكتيريا للمضادات، هل هي تغيرات عشوائية؟ ثقل الحقيقة اضطر كثير من أتباع الخرافة إلى التراجع عن فكرة عشوائية التغيرات، فمنهم من استخدم عبارات مثل الانحياز التطوري، محددات التطور constraints on evolution، ومنهم من صرح بأن التغيرات ليست عشوائية، بدءا من هذه الورقة الشهيرة والمهمة في نيتشر عام 1988 بعنوان أصل الطفرات، وكما في ورقة نيتشر هذه عام 2014 والتي استعرضت العديد من الظواهر ثم قالت إنها تثبت أن التغيرات ليست عشوائية. They show that variation is not random. وتتابعت التصريحات بأن الطفرات ليست عشوائية بل موجهة، وأن هذا يعارض مبدأ أساسيا في الداروينية الجديدة. وبدأت تكثر في الأبحاث مصطلحات الطفرات الموجهة Directed Mutations والطفرات المنتقاة Selected Mutations. وصرح بروفيسور الأحياء دينيس نوبل في مؤتمر عالمي للفسيولوجي عام 2013 بهذا التصريح الخطير: It is difficult, if not impossible, to find a genome change operator that is truly random in its action within the DNA of the cell. All careful studies of mutagenesis find statistically significant non-random patterns of change. إذن يقول دينيس نوبل أنه من الصعب إن لم يكن من المستحيل أن تجد تغيرات عشوائية في المادة الوراثية، وأن كل أنماط التغيرات ليست عشوائية، ويعيد التأكيد على هذا الكلام. So my first conclusion is this: not only is mutation not random, that was one of the essential assumptions of the neo-Darwinian synthesis, but proteins, at least some of them, did not evolve via gradual accumulation of mutations. إذن يعيد التأكيد على أن الطفرات ليست عشوائية، وأن بروتينات الخلايا أو على الأقل بعضها لم تتطور من خلال التراكم التدريجي للطفرات المفترضة. وسقط بذلك الحصن الأول والأخير للخرافة، فلا الكائنات تكونت من خلال طفرات عشوائية ولا ما يحصل فيها من تأقلم ينتج عن تغيرات عشوائية. سقط آخر حصن، وتبين أن هذه الحصون كانت من كرتون، حتى إذا أتينا لنرى ما بداخلها وجدناه كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. لم يبق لخرافة التطور أي شيء، لم يبق لا كائنات لا حصر لها، ولا بطء التدرج، ولا التدرج نفسه، ولا عماية الانتخاب، ولا عشوائية التغيرات. وبالتالي ماذا فعل أتباع الخرافة؟ هل اعترفوا بسقوط خرافتهم؟ بل اقترح البروفيسور دينيس نوبل وغيره عمل اكستنشن لنظرية التطور. بينما جاء قول ورقة نيتشر بأن الطفرات ليست عشوائية تحت عنوان هل نظرية التطور بحاجة إلى مراجعة؟ بالله عليكم، هذا يذكرني بمنظر طبيبين عند هيكل عظمي، يقول أحدهما للآخر بالك محتاج علاج، فيرد الآخر أنا شايفه تمام، الضغط كويس والنبض ممتاز والتنفس على ما يرام. إذن لا يمكن لأتباع الخرافة أن يخرجوا من الصندوق، هو لازم يكون تطور. لكن ماذا نضع بعد كلمة تطور؟ هذا الذي سوف نختلف حوله. لم يبقى من التطور أي شيء، ومع ذلك بقيت النتيجة العقدية المحددة مقدما، بقيت العقيدة العمياء التي يجب أن تبقى أن لا خلق. لاحظوا إخواني، كلمة evolution في كل هذه النظريات والتعديلات أصبح معناها الحرفي لا خلق، لا خلق للكائنات عن حكمة وإرادة. هذا هو المعنى الحقيقي الحرفي لكلمة evolution التطور، وهذا المعنى يجب أن يبقى عند كهنة الخرافة بأي ثمن، ولا بد لكل الطرق أن تؤدي إلى الخرافة. لذلك يختمون تعديلاتهم الكوميدية للنظرية بقولهم هذا النموذج المعدل من النظرية يحل سؤال داروين المحير دون حاجة إلى مصمم ذكي.
تماما كما أطلق هوكينج نكتته عن أن الجاذبية خلقت كل شيء وأن هذا يغني عن وجود خالق. هذه هي النتيجة التي يجب أن تبقى بأي ثمن. أفرغت النظرية من محتواها تماما، انهارت أركانها تماما، ومع ذلك لا بد للنتيجة أن تبقى ولو معلقة في الهواء، أن لا خلق عن قصد وإرادة. طيب، بعد أن قالوا التغيرات موجهة وليست عشوائية والانتخاب موجه وليس أعمى، لا بد أن يطرح السؤال: من يقوم بهذا التوجيه والاختيار؟ هنا تراهم ينسبون الأفعال إلى أي شيء مادي مهما سخفت النسبة، ولا أن ينسبوها إلى الفاعل العليم الذي لا تدركه الأبصار لكن يدل عليه كل شيء. ينسبون التوجيه إلى التطور، كما في هذه الورقة في نيتشر، حيث تقول أن التطور استطاع أن يقلل الطفرات الضارة، يعني يمنع عشوائيتها. التطور مات يا بشوات. التطور تبين بعد هدم حصونه أنه شبح لم يكن موجودا أصلا. أم أنكم يا ترى تؤمنون بكرامات الأموات؟ ومرة ينسبون فعل انتقاء الطفرات إلى الخلايا، كما في ورقة نيتشر هذه، والتي استنتجت أن الخلايا قد يكون لديها آليات لاختيار أي الطفرات تحدث فيها. يعني الخلايا وهي في العدم قبل أن توجد قررت أن تعمل الطفرات المناسبة، لوجودها، وبهذا حصل التطور. ومرة ينسبون الاختيار إلى الميكروبات، حتى أنهم وصلوا إلى استخدام مصطلح microbial intelligence، ذكاء الميكروبات، ويعرفونه بأنه الذكاء التي تظهره الكائنات المجهرية. ومصطلحات وعناوين مثل كليفر مايكروبس، البكتيريا الذكية، الخلايا ذكية بشكل لا يصدق، البكتيريا العاقلة بريني بكتيريا، البكتيريا تختار بكتيريا تشوز، البكتيريا تقرر بكتيريا ديسايد، البكتيريا أكثر قدرة على اتخاذ قرارات معقدة مما يظن، البكتيريا مفكرة كبيرة big thinkers. بل وصلوا إلى نسبة الذكاء للفيروسات. الفيروسات ذكية بشكل مفاجئ. ونحن هنا إخواني لا نتكلم عن تعبيرات أدبية، بل عن نسبة حقيقية لأفعال الإرادة والاختيار إلى الميكروبات، لأنهم لا يؤمنون برب أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، رب قيوم على خلقه، وكل الكائنات مظاهر لعظمته. فإلى من ينسبون السلوك المبهر المعقد الدقيق التي تظهره الكائنات؟ وإلى من ينسبون الاختيار والعلم والخلق؟ فكان لابد لهم من نسبة الصفات الإلهية إلى المخلوقات، بل وإلى الميكروبات، فأصبحوا بذلك أشبه بعبادة الميكروبات. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله المستورة وآياته المنظورة في الكون؟ إلى أين يصرفون وإلى أين ينتهي بهم عنادهم وكبرهم؟ كيف يصبحون ميكروبات على الذكاء البشري بنسبة الذكاء للميكروبات؟ في راجستان بالهند هناك معابد المعبود فيها فئران. لن أستغرب إذا قام أتباع الخرافة يوما بإقامة معابد وجعلوا معبودهم فيها البكتيريا. بل وصل الأمر ببعضهم إلى نسبة الأفعال إلى الذرات الجامدة، قائلين أن هناك ذكاء على مستوى الذرات والجزيئات، وأن وجود الذكاء الداخلي في المادة يؤكد غياب الإله. بل تجاوزوا نسبة الأفعال إلى المادة لينسبوها إلى القوانين، يعني إلى العدم، اللا شيء، كما فعل ستيفن هوكينج حين نسب الخلق كله إلى قانون الجاذبية، فأثنى عليه دوكنز قائلا: لقد طردت الداروينية الإله من البيولوجيا وبقيت الفيزياء أقل وضوحا، والآن يسدد هوكينج الضربة القاضية. هذا هو ريتشارد دوكنز، والذي وضحنا في الحلقات السابقة نماذج كثيرة من كذبه ومخادعته ولفه ودورانه وهذيانه، والذي يقول عنه بعض عرابي الخرافة العرب: صادف وأسعد الحظ ريتشارد دوكنز وهو منتشن إلى اليوم بهذه التجربة. عالم سبحان الله، تختلف معه تتفق معه، الرجل عالم وعنده نفسية عالم ومشاعر عالم، يقدس العلم، مبتهج بالعلم، يفرح بالعلم، شيء مش طبيعي. هؤلاء هم العلماء الذين يلمعون لأبناء المسلمين، وهكذا يفعل الهوى بأهله حين يضعون الكفر بالخالق هدفا ثم يطوعون كل شيء لخدمة هذا الهدف. أناس اتخذوا القرار سلفا بعدم الإيمان، وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. ختاما أخي، عندما يحاول أتباع الخرافة أن يبهروك بنسبة العلماء المؤيدين للتطور بعيدا عن الكذب في النسبة كما سنرى إن شاء الله،
اسألهم السؤال البسيط التالي: هذه النسبة التي تذكرونها 98% 99% مؤيدة لأي تطور بالضبط؟ نحن رأينا في الحلقة الماضية كم هم مختلفون، وهم كذلك مختلفون جدا بالنسبة لتفاصيل حلقة اليوم. هل الطفرات عشوائية أم غير عشوائية؟ الانتخاب موجه أم غير موجه؟ هم مختلفون في ذلك كثيرا. إذن قولوها بصراحة. تريدون أن تقولوا لنا أن هذه النسبة من علمائكم يصرون مقدما على أنه يجب ألا يكون هناك خلق، ثم لا يتفقون بعد ذلك على شيء. وانظر كم هو موقف عقدي أعمى مقرر مسبقا. فاللهم اهد من يسمعنا من أبناء المسلمين الذين تأثروا بلوثات الخرافة. اهدنا واهدهم إلى الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله.